أهلا بيكم أصدقائي في crazy.pro. قبل ما نبدأ أحب أعرفكم إزاي تنزلوا الصور اللي بستخدمها في الفيديو. أولا نختار الفيديو ونضغط على العنوان. ثانيا ننزل أسفل الفيديو هنلاقي رابط تحميل الصور، نضغط عليه وهو هيحولنا إلى المدونة. ثالثا هننزل أسفل المقالة هنلاقي الفيديو وتحتيه الصور. كل اللي عليك إنك تضغط على الصورة ضغطة مطولة، يظهر لك تنزيل صورة. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك معنا وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.